نقلب، اكتشفت انه بالنسبة للناس اللي كيديروا digital marketing كيقول لك خصنا نقلبوا على les influenceurs باش يلونسيو لنا ال produit. قلت ليه شنو هي influenceur؟ اش كتقصد ب influenceur؟ قلت له تقدر تلقى واحد السيد عنده 10 ديال الوليدات، كيتكلف بهم مثلا كل 6 mois، ومن بعد كيبدل هذاك ال groupe، كيخدم معاهم حاجة اخرى. C'est les influenceurs، c'est influenceur. كنقول واش هادشي؟ قال لك influenceur هي عنده اكبر من او يساوي 10,000 واحد في ال compte متابعين. هذا راه نانو، واحد التعريف ديالو كيتسمى هذا نانو، 10,000 راه نانو. لا، كيقول لك 10,000 واحد هو nano influenceur. كيقول لك à partir de، كيقول لك à partir. قلت ليه كيفاش زعما؟ قلت ليه ولا كانوا 10,000 هي داخل قايدين وصافي. قال لي كتعتبر influenceur. قلت ليه parce que كلمة قلت ليه نقولوا شي واحد عنده 10,000، سمعتم انه مثلا بحال مثلا 1000 octets كتسميها kilo octet، 1000 كيلو كتسميها ميجا. قلت لهم عندهم شي سميت بحال هكا، مثلا جيجا. voilà، مثلا un 10Kiste مثلا، 10 K يعني في 10,000 واحد. قال لي لا، قال لي سميتهم des influenceurs. قلت لي influenceurs؟ قال لي حيت كيأثروا على الراي العام. قلت ليه يعني سواء ايجابا سواء سلبا؟ قال لي ما كيهمش في هذه القضية ايجابا ولا سلبا، قال لي du moment كان عندهم واحد الناس بزاف، فين ما كيحطوا شي حاجة عباد الله كيدخلوا يطلبوا فيها، كيقول هذا هو l'objectif العام. قلت ليه يعني بحال هذاك السيد بحال ال panneau d'affichage؟ قال لي بحال هذاك السيد بحال ال panneau d'affichage.